السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كلنا عندما ننام تسترخي جميع عضلاتنا، وهذا ينطبق أيضا على عضلات الجهاز التنفسي العلوي. بطبيعة الحال ليس لهذا تأثير سلبي على التنفس عند الأشخاص الأصحاء أثناء النوم مقارنة بالأشخاص الذين تسترخي عضلاتهم بشكل أكثر من الطبيعي أو لديهم هنا تضيق، أما لأسباب خلقية أو الأسباب أخرى مكتسبة. هؤلاء الأشخاص هم أكثر عرضة للشخير الانسدادي الذي يتطور إلى متلازمة توقف التنفس أو النفس أثناء النوم، والذي يؤدي في حالة عدم علاجه إلى مضاعفات وأمراض أخرى سيئة للغاية. الشخير الانسدادي منتشر بشكل كبير جدا وبين كل فئات العمر. سنشرح هذا المرض بشكل مسهل يساعد على معرفة ما إذا كنت أنت أو أحد أقاربك يعانون من هذا المرض أم لا، لكن بعد الفاصل ابقوا معنا. متلازمة انقطاع النفس أثناء النوم تعني كما يفهم من الاسم أن يتوقف النفس أثناء النوم لثوان معدودة، قد تصل في بعض الأحيان إلى 15 ثانية أو أكثر، وقد يتكرر هذا أثناء الليلة الواحدة مئات المرات. ولك أخي وأختي أن تتوقعوا ماذا سيحصل إن استمر هذا كل ليلة على مدار سنين طويلة. لكن دعونا قبل الخوض في أضرار ومضاعفات هذا المرض أن نحاول فهم كيفية حصول هذا المرض ومن منا أكثر عرضة لهذا بالضبط. يحدث هذا المرض كما أسلفنا للأشخاص الذين يمتلكون ممرات جهاز علوية تصبح ضيقة للغاية أثناء النوم، وذلك أما لأسباب خلقية أو لأسباب أخرى مكتسبة كالسمنة أو الالتهابات المزمنة بسبب التدخين أو تناول أشياء تحتوي على سموم وما شابه. وعندما يستنشق هؤلاء الأشخاص الهواء أثناء النوم يتكون ضغط سلبي في أجزاء التنفس العلوية بسبب ارتخاء عضلات الحنك، وبنفس الوقت الاستنشاق مما يؤدي إلى انهيار القصبة الهوائية تماما في نقاط مختلفة في الجهاز التنفسي العلوي، وإلى عدم قدرة الهواء بالتدفق بحرية لثوان كثيرة، وهذا بدوره يؤدي إلى إبلاغ مركز الجهاز التنفسي في الدماغ بواسطة أجهزة استشعار أو مستقبلات خاصة، الذي يقوم بدوره أي الدماغ بزيادة جهد التنفس وارتفاع ضغط الدم ومعدل ضربات القلب لكي يزداد توتر عضلات الحلق واشتدادها. وهذا الانشداد يؤدي إلى انفتاح جزئي في الجهاز التنفسي وإلى السماح بمرور الهواء إلى الرئة، وقد يستمر هذا الانهيار للجزء الأعلى من القصبة الهوائية لثوان عديدة، ويمكن أن يتكرر مئات المرات في ليلة واحدة فقط. وبسبب هذا الخلل لا يصبح التنفس أثناء النوم صعب جدا وحسب، بل قد يتوقف تماما في بعض الحالات، وينعكس هنا توقف وبدء النفس على شكل صوت شخير عالي يسمى بالشخير الانسدادي. يمكن أن يصل حجمه إلى 90 ديسيبل، يعني ما يعادل حجم آلة ثقب الصخور أو مرور قاطرة كبيرة من جنبك. ومع أهمية وضرورة ردود فعل الدماغ هذه لكي تستمر عملية التنفس، إلا أنها تمنع أنماط النوم الطبيعية وتجعل الجسم والقلب والهرمونات في حالة طوارئ طيلة النوم، ونتيجة لذلك يحصل نقص كبير أو حتى منع كامل الوصول إلى أجزاء النوم العميق ونوم الأحلام التي تعتبر مهمة بشكل خاص للنوم المريح الذي يضمن لجسمنا الاسترخاء وممارسة نشاطه ومهامه في النهار. وغالبا لا يلاحظ المريض أنه يعاني من الشخير الانسدادي، وإنما شركاؤه
في النوم، والذين يصابون بالصدمة والخوف عندما يتوقف شريكهم فجأة عن التنفس تماما بعد الشخير والشهيق والزفير بصوت عالي. لكن كيف تعرف ما إذا كان شخيرك من النوع الغير ضار على صحتك بغض النظر عن الضوضاء بسببه والتي تسبب إزعاج كبير للغير، أم أنك تعاني من الشخير الانسدادي الذي يتطور إلى متلازمة توقف التنفس أثناء النوم؟ يمكنك ذلك عن طريق معرفة أعراض هذه المتلازمة الذي سنتطرق لها بعد قليل، وأيضا معرفة ما إذا لديك خلل في أجهزة التنفس العلوية والتي يساعدك في ذلك، مثلا الذهاب لطبيب الأنف والأذن والحنجرة الذي بدوره سيقوم بإجراء فحوصات خاصة لتحديد ما إذا كنت تعاني من تغيرات غير طبيعية في الأنف والحلق، مثل ما يسمى بالحنك الرخو المترهل، أو الحاجز الأنفي المائل، أو قاعدة اللسان المتضخمة، أو اللوزتين المتضخمتين، وما شابه من التغيرات. أما بالنسبة للأعراض التي يعانون منها المرضى في النهار فهي كثيرة، وأهمها التالي: التعب الشديد، والنعاس المستمر، والصعوبة في التركيز، أو حتى النوم القهري مثلا في الطريق إلى العمل، أو في العمل نفسه، أو عند الجلوس مع الأصحاب، أو في مواقف أخرى مشابهة. أيضا يعاني البعض من القلق والاكتئاب ومشاكل نفسية أخرى، والبعض قد يعاني من مشاكل في الانتصاب، بالإضافة إلى أعراض أخرى مثل جفاف الحلق والصداع المتكرر والتعرق الليلي. ولمن يفكر أن الأمر فقط يصيب الرجال فهو مخطئ، لأن نسبة الإصابة هنا هي 3 رجال إلى امرأة واحدة، والخطر على النساء يزداد بشكل ملحوظ بعد مرحلة عمر انقطاع الطمث أو ما يسمى بسن اليأس. إذن نلخص ما تحدثنا به إلى الآن بأن متلازمة انقطاع النفس أثناء النوم يصاحبها شخير عالي وغير منتظم مع توتر واعتلال واضح في التنفس، ويصاحبها أيضا ردود فعل مركز جهاز التنفس في الدماغ التي قد تتكرر بشكل كبير يصل إلى أكثر من 100 مرة خلال الليلة الواحدة، والتي تزعج بشكل كبير نوم الشخص المصاب، ونتيجة لذلك تحصل لهم الأعراض التي ذكرناها قبل قليل. أما بالنسبة للتأثيرات والمضاعفات التي تحصل على المستوى البعيد فهي كثيرة. فتوقف النفس المتكرر أثناء النوم بسبب الشخير الانسدادي يؤدي إذا لم يتم علاجه في الوقت المناسب إلى مضاعفات وإلى أمراض أخرى خطيرة، وذلك بسبب أن القلب يضطر بسبب هذا الاعتلال التنفسي للنبض بشكل أكثر من المعتاد للتعويض عن النقص المؤقت في إمداد الدماغ والأعضاء الأخرى بالأكسجين، ويؤدي نقص الأكسجين هذا والجهود المتزايدة لعضلة القلب إلى اضطرابات ونقص في تروية القلب وإنهاك عضلة القلب، مما يؤدي إلى قصور أو حتى فشل في وظائف القلب. أيضا قد يسبب هذا المرض على المدى البعيد أمراض الأوعية الدموية الكثيرة، مثل ارتفاع ضغط الدم والنوبات القلبية وفشل في وظائف الرئة. وإذا تطور الأمر قد يحدث حتى الموت القلبي المفاجئ لا قدر الله. وقد لاحظت بعض الدراسات التي أجريت في هذا المجال أنه يوجد علاقة مباشرة بين مؤشر انقطاع النفس ومقاومة الأنسولين، مما يسبب مرض السكري من النوع الثاني. وقد استدلوا بذلك أنه بعد معالجة بعض مرضى هذه المتلازمة وجد تحسن كبير في مستويات السكر في الدم، بل واختفائه عند البعض، كما
لوحظ أيضا في دراسات أخرى أن خطر الإصابة بسكتة دماغية أعلى بنحو 7 مرات من خطر الإصابة بالنسبة للأشخاص الأصحاء. ومن أحد الآثار الجانبية الشائعة للشخير الانسدادي هي الحموضة المعوية التي تسبب في وقت متأخر القرحة أيضا في المعدة والأمعاء، وهذا يحدث لأنه بسبب صعوبة التنفس وتغيرات الضغط في القفص الصدري يعود حمض المعدة إلى المرء، وبسبب الحموضة في منطقة الصدر وفي الحالات الشديدة قد يرجع حمض المعدة حتى إلى الفم. أضف إلى ذلك أن المرضى الذين يعانون من متلازمة توقف التنفس أثناء النوم هم أكثر عرضة للحوادث، سواء كانت حوادث السير أو الحوادث في العمل وما شابه. وفي الأخير أنوه إلى نقطة مهمة، أنه إذا كنت تعاني من الشخير ولا يوجد لديك الأعراض التي ذكرناها قبل قليل، فهذا يعتبر شخير عادي غير انسدادي، لا يشكل عادة خطورة على صحتك ولا يحتاج غالبا إلى علاج، لكنه يعتبر مصدر إزعاج كبير للغير، وقد يؤدي في بعض الأحيان بسبب زيادة التنفس عن طريق الفم إلى حدوث أعراض مثل جفاف الفم والتهاب الحلق أو حرقة المعدة. بالنسبة لطريقة فحص المرض وعلاجه سنتطرق لها إن شاء الله في الفيديو القادم. أتمنى أن تكونوا قد استفدتم رغم الاختصار الكبير لهذا الموضوع الفعلا معقد، ولا تنسوا الاشتراك في قناتي على اليوتيوب لنستمر ولكي يصلكم كل جديد. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.